السلام عليكم أولاد خالتي المحترمين. من زمان ما حكينا عن الوضع في لبنان، مع إنه هذا البلد المظلوم والمنكوب بيستحق كل يوم حلقة، ومع هيك بتحس العالم كله عم بتعاطى معاه كأنه موجود في هامش العالم، مش في منطقة كثير حساسة في العالم. مناسبة الحلقة اليوم هو اللي صار خلال اجتماع رئيس حكومة تصريف الأعمال في لبنان الرئيس حسان دياب مع السفير الفرنسي أثناء اجتماع دعا له دياب في السراي الحكومي. طبعا هذا الاجتماع عشان يقول لدول العالم وخصوصا السفراء الغربيين مثل السفيرة الأمريكية والسفيرة الفرنسية إنه الحصار اللي عم تفرضوه على لبنان راح يدفع بالبلد مش بس نحو الكارثة والانفجار، بل كمان نحو تبني خيارات وصفها إنها تخالف الماضي تبعه. شوف شو صار بين دياب والسفيرة الفرنسية. Cet effondrement, il est le résultat délibéré d'une mauvaise gestion, de l'inaction et depuis des années. Il n'est pas le résultat d'un siège extérieur. Il est le résultat de vos propres responsabilités à tous, depuis des années, à la classe politique. C'est ça la réalité. إن الاستمرار بحصار ومعاقبة اللبنانيين سيدفع حكماً لتغيير في التوجهات التاريخية لهذا البلد، وسيكتسب هذا التغيير مشروعية وطنية تتجاوز أي بعد سياسي. هيك صار الكلام واضح. رئيس حكومة تصريف الأعمال اللبنانية عم بيتهم بشكل مباشر وصريح إنه في حصار خارجي مفروض على لبنان، بس السفير الفرنسية ما عجبها هذا الكلام، وطلعت تقول إنه الخلافات اللبنانية الداخلية ومشاكل السياسيين بين بعض والفساد هي سبب كل المشاكل اللي في لبنان، وما نسيت إنه تقدم لائحة بالتحركات الدبلوماسية والسياسية اللي حاولت فرنسا من خلالها إيجاد حل الأزمة اللبنانية المستفحلة من تشرين الأول في العام 2019 والانهيار الكبير في صرف العملة مع تضخم اقتصادي غير مسبوق. وبالفعل تم قطع البث عن كلامها وعمل أزمة كبيرة بين فرنسا ولبنان اللي في بعض الأحيان بتحس حالة بتمتلك هذا البلد. لكن كثار من اللي مش عايشين في لبنان مش رح يفهموا بالضبط شو القصة، وأكيد هاي الحلقة مش مخصصة عشان أشرح الوضع اللبناني. كنت عامل حلقة سابقة عن الموضوع، ممكن اللي بحب يشوفها يرجع لها، بس خلينا اليوم نجاوب على سؤال مهم. هل الأزمة في لبنان داخلية ونتيجة أزماته السياسية والفساد، أم خارجية ونتيجة حصار مثل ما قال رئيس حكومة تصريف الأعمال؟ بس قبل ما أحاول تقديم جواب على هذا السؤال خليني أحكي كلمة بخصوص إنه كيف في بلبنان رئيسين حكومي. حسان دياب رئيس حكومة تصريف الأعمال وسعد الحريري رئيس الحكومة المكلف. هذا الموضوع عامل إرباك لبعض المتابعين، لكن باختصار النظام السياسي في لبنان هو نظام برلماني. رئيس الجمهورية لا يملك صلاحيات تنفيذية وعنده بعض الصلاحيات العامة، لكنه لا يستطيع أن يقيل رئيس الحكومة ولا يمكن أن يعين رئيس حكومة تاني مثل ما بيصير ببلدان عندها نظام رئاسي. لما تستقيل أي حكومة في لبنان تتحول فورا إلى حكومة تصريف أعمال. طبعا ما بيعود فيها تتصرف كحكومة طبيعية، فما فيها مثلا تجتمع أو تعمل اتفاقات خارجية، بل بتصير تصرف أعمال الدولة بانتظار تشكيل الحكومة الجديدة. بهذا الوقت النواب بقرروا مين بدهم يكون رئيس الحكومة الجديد وببلغوا خيارهم لرئيس الجمهورية، وبحسب غالبية الأصوات بتم تكليف رئيس حكومة جديد وبصير اسمه رئيس حكومي مكلف، لكنه لا يمارس سلطة فعلية إلا بعد تشكيل الحكومة ونيل الثقة من مجلس النواب. وفي لبنان ولاعتبارات طائفية ما في وقت محدد لتشكيل الحكومة الجديدة، وهذا أصلا اللي صاير حاليا. سعد الحريري مكلف بتشكيل الحكومة من حوالي 8 أشهر وحتى الآن ما في تشكيل حكومي. السبب في عدم تشكيل الحكومة هو وجود خلاف على التقاسم الحزبي في الحكومة القادمة. وبلا ما نفوت بتفاصيل كثير، لكن من المهم انه نعرف انه اي قرار سيادي للحكومة
يحتاج إلى موافقة التلتين من أعضائها، وإنه إذا استقال تلت الأعضاء زائد واحد تصبح الحكومة مستقيلة حكما حتى لو رئيس الحكومة ما استقال. المشكل الحالي في لبنان هو على تسمية وزيرين فقط في الحكومة، سعد الحريري ورئيس الجمهورية ميشيل عون، كل واحد منهم متمسك بهدول الوزيرين. وعشان ما حدا يفهم غلط، فالصراع مش مرتبط فقط بالحكومة، بل مرتبط بانتخابات رئيس الجمهورية القادم. يعني فيك تقول شوربيكي فايتي ببعضها. طيب ليش المشكلة هاي المرة مختلفة؟ ما هو في كل تاريخ لبنان دائما في مشكلة عند انتخاب رئيس جمهورية جديد. الموضوع طبعا مش جديد، هاي المعضلة موجودة من وقت تأسيس لبنان الكبير من خمسينيات القرن الماضي. وفيك تقول انه من النادر جدا انه الناس تشوف في لبنان رئيس جمهورية بيسلم رئيس جمهورية تاني. هذا الموضوع صار كم مرة فقط وبنعدوا على أصابع الإيد الوحدة. ودايما بيسمع العالم عن شيء اسمه فراغ رئاسي ممكن يستمر لأشهر وأحيانا لسنوات، ومع هيك كان البلد مستقر ماليا واقتصاديا وأمنيا. يعني على الأقل من وقت اتفاق الطائف في العام 1989 ونهاية الحرب الأهلية في لبنان، حتى في العام 2006 لما العدو الصهيوني شن عدوان مدمر على لبنان ما اهتز الاقتصاد تبعه، ولا قبل منها لما اغتيل الرئيس رفيق الحريري، ولا أثناء كل الخلافات السابقة. فليش في هاي الظروف بالذات انهار الاقتصاد اللبناني؟ الجواب على السؤال هو اللي بيحدد إذا كان لبنان تحت حصار أو عم بدفع ثمن الأزمات الداخلية. رئيس الحكومة واضح إنه عم بتبنى وجهة النظر اللي شرحناها قبل، إنه ليش على دوري يعني فجأة خرب الاقتصاد مع إنه كان في مصايب كبيرة قبل وكان الاقتصاد ماشي. وعشان نوضح الصورة أكثر لازم نفهم إنه في لبنان ما في اقتصاد حقيقي، في اقتصاد ريعي. الاقتصاد اللبناني بيعتمد فقط على مسألتين: المصارف والخدمات. ما في ركائز لاقتصاد حقيقي، لا صناعة ولا زراعة ولا تكنولوجيا ولا إنتاج. هذا كله بشكل نسبة ضئيلة جدا من الميزانية العامة في لبنان. بينما مثلا كانت المصارف منتشرة جدا في لبنان لدرجة انه فيك تقول ما في شارع بلبنان ما فيه فرع لمصرف، وهذا طبعا مش جديد. فليش الآن تم انهيار الاقتصاد؟ حجة الطرف الثاني مثل السفير الفرنسي بتقوم على قاعدة انه انهار الاقتصاد لانه انهار القطاع المصرفي اللي فشل انه يسدد ديون لبنان الخارجية واتباع هندسات مالية غير سليمة، وكان لازم يوصل لمكان ينفجر. فيك تقول مثل الفقاعة تماما، بلد غير منتج وعم بيعتمد على تجارة العملة وسندات الخزينة، وكان يعطي عليها فوائد خيالية بتوصل ل 30%. كان طبيعي انه يجي يوم وينفجر. وحل المشكلة تكمن في تدخل الدول والبنك الدولي، ودائما كانت الدول تعمل مؤتمرات اقتصادية لدعم لبنان، بس المساعدات بدل ما تروح لتحسين الانتاج في الاقتصاد اللبناني كانت تروح للمصارف وللدين الخارجي. والآن هاي الدول عشان تساعد لبنان عندها بعض الشروط، وأولها إنه يصير في تحقيق في مصرف لبنان ووين الفساد موجود، وكمان تشكيل حكومة قادرة إنه تاخد قرارات حازمة تحت إشراف دولي. وبما إنه مش قادرين تشكلوا حكومة فمعناها الأزمة عندكم وما تحطوا الحق على حدا تاني. فرنسا عملت أكثر من مبادرة، والرئيس الكندرائي ماكرون إجا على لبنان أكثر من مرتين وحاول يساعد في حل الأزمة وطلعتوه بسواد الوجه. والشاطر فيكم اللي طلع تهجم عليه، فخليكم بالأزمة وبس تتفقوا خبرونا. وهيك صارت يا بن خالة اللعبة لعبة شد أصابع، واللي عم بدفع الثمن هو المواطن اللبناني البسيط. وعشان تاخد فكرة بسيطة بس عن الوضع الاقتصادي في لبنان، ففيك تتخيل انه موظف كان ياخد 1.5 مليون ليرة لبنانية قبل تشرين الأول بالعام 2019، وكان يعادل راتبه $1000 شهريا، وهذا كان معدل الرواتب في لبنان بالنسبة للموظفين. ومع هيك هذا راتب ما كان يكفي، لأنه مثلا إيجار أبسط شقة في لبنان كان حوالي $200، يعني فيك تقول 20% من الراتب. هذا غير توفير البديل عن الخدمات اللي مفروض إنها تأمنها الدولة مثل الكهرباء والمي وغيرها. وعشان تعرف قديه كان الوضع في هذاك الزمن سيء، خلونا نتذكر إنه المظاهرات الشعبية عمت لبنان على مدار 20 يوم، وكان سبب قرار الحكومة إنها فرضت ضريبة على استخدام وسائل التواصل
مثل الواتساب والماسنجر بقيمة $6. أما اليوم أصبح الراتب نفسه يعادل $75 فقط، مع توقف حتى الحد الأدنى من الخدمات مثل الكهرباء والماء والوقود والأدوية وفقدانها من الأسواق وارتفاع تسعيرتها على الدولار نفسه. أنينة زيت القلي مثلا اللي كان سعرها يعادل $12 لبناني تباع الآن في الأسواق بما يعادل $15، وهذا بسبب الارتفاع المستمر بسعر صرف الدولار ولجوء التجار إلى وضع هامش كبير لضمان رأس المال. هذا الموضوع خطير جدا، والكل بيعرف انه راح يؤدي الى انفجار امني خطير لما الناس تبلش تفقد ابسط مقومات الحياة. والخطر الاكبر هو الخوف من تفكك الاجهزة الامنية اللبنانية اللي عناصرها فقدوا قيمة الرواتب مثل باقي الموظفين في لبنان. وهون في كم سؤال كان لازم السفير الفرنسي يتجاوب عليهم قبل ما تتهجم على رئيس الحكومة اللبنانية. السؤال الأول بيقول: من فترة كم يوم كان في اجتماع في فرنسا تحت عنوان مساعدة الجيش اللبناني بدعوة من فرنسا. الهدف من دعم الجيش هو منع الانفجار الأمني في لبنان. طيب تمام، بس المؤتمر فشل في أهم نقطة، واللي هي دعم رواتب الجنود والضباط، لأنه إذا ما تحسنت الرواتب تبعتهم في خطر كبير إنه يبلشوا الجنود والضباط يبحثوا عن عمل تاني. كيف فيك تقول لواحد روح حارب الحرامية الجوعانين وهو نفسه جوعان وأولاده مش ملاقيين ياكلوا؟ اللي فشل خطوة دعم الجيش اللبناني بالأموال هي الإدارة الأمريكية. السؤال الثاني: اجى وزير الخارجية القطري وزار لبنان وقرر تقديم مساعدات للجيش اللبناني بعد ما التقى مع كل المسؤولين الرسميين في البلد. طب شو نوع المساعدة؟ مواد غذائية. يا رجل، المطلوب هو مساعدات مالية، لكن بقول لك ممنوع. طيب مين اللي مانع؟ بقول لك الإدارة الأمريكية. طيب عندك السؤال الثالث: حضرة السفيرة الفرنسية راحت هي والسفيرة الأمريكية على السعودية عشان تبحث معالجة الوضع في لبنان. طيب يا حضرة السفيرة، لما تطلعي على الرياض عشان تعالجي الوضع اللبناني معناته الأزمة مش داخلية، أو شو رأيك أنت بالموضوع؟ شوف عزيزي المشاهد واسمع مني الخلاصة: الوضع في لبنان معقد ومتشابك، وما في حدا بينكر إنه الفساد والتركيب الطائفي والنظام السياسي في لبنان هن أسباب رئيسية وحقيقية وراء الأزمة اللي عم بعيشها هذا البلد، ولكن أيضا الأسباب الخارجية هي اللي فجرت الوضع المعيشي، ورح أحكي لك كيف. في أيام المنقلع ترامب قرر إنه الإدارة الأمريكية بدل الحروب والمواجهات والاحتلال إنها تمتلك قدرات اقتصادية كبيرة فيها تخرب وتدمر من خلالها بلدان كبيرة. عشان هيك لجأ للحصار المالي. الفكرة ببساطة بتقوم على فكرة إنه نحن بنتحكم بالنظام المصرفي العالمي، يعني أي مصرف بالعالم بيعمل أي شيء مش عاجبنا فينا نصادر أمواله ونخرب بيته. وبالفعل هذا اللي عملوه بلبنان. ما هو قبل ما يبلش الانهيار أغلقت الإدارة الأمريكية مصرفين في لبنان بتهمة تبييض الأموال ودعم الإرهاب، ورجعت طلعت قرار إنه ممنوع أي شخص أو كيان متهم بالإرهاب يفتح حساب في أي بنك. ولما كل هذا ما جاب نتيجة، الأمريكان أجبروا مصرف لبنان عن وقف ضخ العملة الأجنبية في البلد وخصوصا الدولار. كبار المتمولين في لبنان لما عرفوا بالخبر هربوا أموالهم برا البلد، والآن الأمريكي مانع أي حدا يقدم مساعدة مالية إلى لبنان. ممنوع يفوت دولار على هذا البلد. وعشان هيك فيك تستنتج بكل سهولة إنه ما دام ممنوع تفوت دولارات على لبنان ما في حل الأزمة، والأزمة رح تبقى مستمرة. بس هيك، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.